دونك عسلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. معاكم عرفات بن مرزو في كولوجيا بودكاست. ككل مرة باش نحكيو على موضوع إنه عنده علاقة مباشرة بالعالم متاع الإيكولوجيا. العالم اللي بدينا نفهم راهو معقد وراهو يستمد برشا حاجات من هكا دي تيماتيك اخرين انكس، اللي يخلي النظره تكون اسي جلوبال هوليستيك ابروتش نقولوها نحن بالانجلي. دونك ايكولوجيا بودكاست نذكروا راي سينسيري منظمه من ستارت اب وايز بالاشتراك مع اسوسيسيون اكسبلوراليس وبالدعم والتمويل من فونداسيون فريدريش إبرت. دونك اليوم باش نحكيو على موضوع اللي نسمعوا عليه برشا في الأخبار والعوام الأخرانيين، برشا كلام حتى في لي ريزو سوسيو في الفيسبوك اللي يخلينا ديجا الارمي اليرتي مي ناقصين شويه باش نعرفوا لي سوبتيليتي نتاعو العالم هذا والموضوع هذا المعقد والصعيب واللي ينظر بخطر، اللي هو الشانجمون كليماتيك، تغير المناخ. دونك اليوم استضيفنا صديق باش يحكي لنا على الموضوع هذا، حمدي حشاد. دونك عسلامة حمدي. عسلامة رفيق، مرحبا بك. وبيك عايشك. حمدي يظل لي نحن ما تلاقيناش أول مرة باش نحكيو مباشرة مع بعضنا، ما اللي نتذكروا انه عندنا ديزيشانج على لي ريزو سوسيو، نشوفوا بعضنا، نشوفك ساعات تقدم تحكي في عديد المنابر على الموضوع هذا. حمدي اللي يظهر لي اون بو فو كونسيديري كوم الومني في تونس. عديت هكا في الكارير نتاعك من برشا بلايص اللي خليت روحك يعني تستمد برشا من التالون اللي عندك. تكون ساعات ان كرياتور تصنع حاجات، تكون فرد وقت ساعات ان كونسلتون في العالم نتاع ليكولوجي والعالم نتاع ديفلوبمون ديورابل اون جينيرال. وتوا اعوام الاخرانيين نسمع عليك اكثر فيما يخص الشانجمون كليماتيك. دونك مرحبا بك. يعني اليوم باش نحكيو على الموضوع هذا بيان ايفيدامون، باش نحاولوا نفهموا الشانجمون كليماتيك يعني شنو الواقع ريالمون، شنو اللي صاير في تونس، كيف شنيا نحن شنيا قاعدين نواجهوا فيه. وفرد وقت في الاخر نحكيو شويه على الريزيليونس والادابتاسيون، كيفاش نحن لازمنا في التنظيم متاعنا، في التكنولوجيا متاعنا، حتى في طريقه التصرف متاعنا في الموارد متاعنا، نكونوا موجهين اكثر باش نخليوها تكون تتاقلم مع هالفليو هذا اللي يخوف. صحيح عرفت. تقريب دخلنا في إير جديدة، معناها اللي تخلينا عايشين شاكين معناها في المستقبل بالحق، معناها اللي في كل عام اللي الحاجات اللي قاعدين نشوفوا فيها ولا نسجلوا فيها اللي تخلينا توجور نبوز دي كيستيون. اسكو شو عملنا للبلاصة اللي عايشين فيها، معناها شنو كانت الامباكت متاعنا على البلاصة اللي عايشين فيها. دونك كيفاش نجموا نتعداو، كيفاش نجموا لي شونجمون هذوما يكونوا اقل ضرر ممكن على الانسان. دونك ملي نحكيو على لي شونجمون كليماتيك ولا الكلايمت تشينج، ولينا نحكيو على فلسفه اخرى، الهيومن تشينج. كيفاش نخليو الهيومن تشينج هذا معناه يكون معناه متلائم مع الارض اللي باش تكون في الفيرسيون ابوكاليبتيك شويه، معناها كيفاش نشوفوها في الافلام ساينس فيكسيون، ممكن تكون الارض في النسخه ذيك حاضره معناها. دونك بوتيتر افلام ساينس فيكسيون هما اكثر كانوا واقعيه معناها من الخيال اللي يقدموا فيه واللي كان التوجه نتاعو. شنو قاعد يصير بالضبط؟ هذا كيستيون يتسال ديما وكل ما نحكيو عليه. دونك فما لي رياكسيون تخلف من وهو تغوثوا علينا، حتى يكش الناس تسال بالحق شنو نجموا نعملوا باش ندابتيو مع الوضعيه هذه اللي فما اللي يكذبوا جمله، فما اللي يكذب، فما اللي يقولنا يكذب ربي اقوالهم، فما اللي ناس معناها حطتنا معناها انتر بارونتيز نغوثوا نهار كامل معناها. دونك ما يصيرش هذا كله مقبول، معناها اللي الهدف نتاعنا ابري تو اون اتير لاتونسيون الموضوع بو نامبورت لا رياكسيون. الهدف نتاعنا باش نجبدوا انتباه الناس هذيك. بوتيتر الميثود ولا لي زانفورماسيون نقدموهم ماهمش دي برومو تاع عزيزه ولا مونوبري ولا معناها دي بروموسيون سايرين في السوق، معناها مش حاجه تفرح ومحلاها ولا برمجه رمضان، مي حاجات يمكن
خايبين شويه صادمين شويه. هذاك علاش نحبوا نلفتوا الانتباه العباد. يعني لو كونستا اللي انت قاعد تقول راهو يا ان كونستا سيريو اي الارمون ما غير ما نزينوه. ما يسحقش باش تزين، هذايا ما الفاكتور الوقت يخدم ضدك. دونك ما عادش عندنا الوقت باش نزينوا لاباس ولا لا لا لا. عندك حاجه باش تصير كيف باش تواجه. هذا الكلام لازم يتقال، هذا الكلام لازم يتقال. حاجه باش تصير ماهيش باهيه برشا. شفنا معناها الثريلر معناها اللي في الصيف صار معناها نتاع السخانه ذيك، عايشين في ثريلر اخر معناها على كيفاش لي ريسورس النوم تاعنا قاعده تنقص بشويه بشويه. قاعدين نسمعوا على الدي زيرو معناها او اليوم صفر معناها اللي شفناه في برشا دول اخرين. شفناه في الكيب تاون في السود افريك، شفناه في برشا بلايص من الامريك اللاتين. ممكن نعيشوا اليوم هذاك. اش معناها اليوم صفر هذا اللي نحكيو عليه؟ اللي جوغ تحل السبارة مع قمام. تصور معناها نحكيو على الكيب تاون بلاصه في سود افريك من اكبر المدن في افريقيا الجنوبيه، جنوب افريقيا بليتو سامحوني. لو جوغ اللي تخلط معناها اللي في المدينه فيها 4 ملايين 16 سبالة برك تخدم معناها بوبليك ال4 ملايين. تصوروا انت سيناريوهات تاع ناس شادة صف من الصباح وناس تبات والماء يولي مارشي نوار. هذا مالوغوزمون الكونستات تاع لي شونجمون كليماتيك خلينا السيناريو هذا نقربوا له برشا. ان شاء الله ما يصيرش اما قاعدين نقربوا له برشا. به اذا نبداو من الاول. شنو وصلنا لهذاك؟ شنو اللي وصلنا هذا؟ ماهوش مربوط بينا نحن كتونس، مربوط بالعالم باش ما قاعد يصير. نحن ديما في مخنا كنا نحكيو تو لي شونجمون كليماتيك جينيرالمون نوسيون نيجاتيف، حاجه خايبه. لكن لا بالعكس، لي شونجمون كليماتيك حاجه طايره برشا ومزيان. اترافير ليستوار تاع اليومانيتي كانت معناها اشاك فوا اليومانيتي كانت تقدم فيها الا ما كان شونجمون كليماتيك ديغيير سي زيبيزود لا معناها لي زيفوليسيون الكبار في تاريخ البشريه كانوا وراهم لي شونجمون كليماتيك اللي دفعوا الانسان ودفعوا الحضاره البشريه باش تتطور، باش يخليوها في الفورمه اللي توصلت عليها تو. كان مش الشونجمون كليماتيك ما كناش نشوفوا الفراعنه، كان مش الشونجمون كليماتيك الاركتيكتور ما نشوفهاش في الفورمه اللي صارت تو، كانش من الشونجمون كليماتيك ستوكاج تاع الماكله وسيليكسيون نتاع جينيتيك اللي صارت نتاع لي غران ولا نتاع الحيوانات ما نشوفوهاش في الشكل اللي وصلت لنا ليه تو. هذا كله خلى العالم يتطور. لي شونجمون كليماتيك وما خليو الانسان لوم دو كافيرن يخرج من الكهوف وباش يخرج معناه ياسس الحضاره. دونك ديما كانت لي شونجمون كليماتيك حاجه باهيه. وقتاش نوسيون ولا شويه خايب وقتها ولات عندنا نحكيو على 8 مليارات، ما كنا نحكيو على كيلكو ديزين دو مليي ولا كيلكو سنتين دو مليي ولا حتى كيلكو مليون. تو نحكيو على 8 مليارات. دونك اللي بدينا توا الديسكوسيون نتاعنا لتوا معناها كل سكوند يتولدوا 4 بيبي في العالم، كل سكوند شاك سكوند معناها فما 4 نيسونس يصيروا. دونك تصور انت عددت على العباد كل يوم نزيدوا 300,000 في العالم، في العام نزيدوا قريب 90 مليون. دونك نومبر كبير، وهذا كله الناس هذه كل طلب دي ريسورس ناتورال. وقتاش هذا الكل صار؟ ممكن صار اترافير ليستوار. قلت لك برشا زيبيزود معناها كان لي شونجمون كليماتيك حاضر فيها معناها سواء بالدو سونس. لكن انا نحكيو على الحاجه اللي كي نو كونسيرن، خاطر هنا كان الانسان اللي فهم تاعو اللي فات كاتاليزور، هو سرع العمليه ككل اللي هي ظاهره طبيعيه تصير في الارض عاديه على الاخر معناها اللي دونك اللي تتعدى الارض معناها لا فيكو بليزيور سيكل يعني سيكل بليزيور سيكل معناها ما نقولوا سيكل كرداشيف معناها دونك فما بليزيور سيكل اللي عاشتهم الارض. ماليكوفيتش بليتو سامحوني مش كرداشيف اللي خلينا معناها نعيشوا معناها التاريخ هذاك كل معناها فما الباليو كليما اللي مش نجموا اترافيرو هو نجموا نعرفوا الارض شنو هي تعدات بالضبط. فما دي زيبوك اللي كانت معناها كونسنتراسيون نتاع CO2 10 مرات اللي هي عليه تو. نحبوا نفهموا شنو اللي صار وقت منين جات وكيف صارت الحكايه. دونك نحاولوا نتابعوا الزيبيزود. الديكليك اللي صار في هذا كل 1769 سي جيمس وات صنع المحرك البخاري هذا. من وقتها دخلنا كنا في ليبوك فيكتوريان، دخلنا في ايبوك معناها اندستريال. وكل لحظه ذيك 250 سنه التالي التوا الانسان تعلم يحرق الطاقه باش يحرك الميكانيكا الآلة في الأدبيات العربية بالأترافير حركان الطاقة من الميكانيك ولا يتحرك. وذيك في 250 سنة صارت برشا ايفوليوشن في البرودكسيون في التطور في العلوم متاعنا ككل. صارت معناها قفزة كبيرة برشا. لكن القفزة ذيك كبيرة كان عندها بري، خاطر المليارات الأطنان اللي حرقناهم تاع الفحم ولا الغاز ولا تاع البترول
نحن عايشين في كرة معلقة في الهواء. الكرة هذه كوكب الأرض متاعنا معناها، اللي حرقناه كل قعدنا معنا هنا ما خرجش، قاعد مازال معنا اون لا ترانسفورمي يعني جبدناه بدلناه حرقناه. وخرجناه البر دونك اللي حرقناه هذاك الكل مش يخلق امباكت. بيان سور شو بدل دي بليزيور كومبوزيسيون تاع بليزيور زيليمون باش يتبدلوا اترافير اللي قاعدين نعملوا فيه نحن الكل. هذا اللي خلنا معناها اللي في الاتموسفير نتاعنا الغلاف الجوي تاع الكوكب الارض اللي ولات فما لي كونسنتراسيون تاع لي غاز خرجوا من لي سوي ناتوريل للسوي اخر. سوي اخر اللي بشويه صار نوع من الكومول مع فما دي فاكتور معناها حتى تو نقولوا شونجمون كليماتيك فما بليزيور تيوري. هذه واحده باغمي دي تيوري. فما شكون يمشي يقول لك هذا معناه سي دي كوز استرال مش معناه حتى انتروبيك مش مربوطه بالانسان بحد ذاته. بوتيتر لاكتيفيتي معناها السولار معناها هي لي ريزون تاع ريشوفمون كليماتيك نشوف فيه تو. بوتيتر الانسان ما سي ريان افوار. يعني ما ثماش ايفيدونس ولا اتفاق بينات لي سيانتيفيك انه ليفيت سير اللي غاز افيت سير هما متسببين في الريشوفمون دو البلانيت. قلت لك فما بليزيور هيبوتيز. اي لا جوستومون اما ليبوتيز المسيطره واللي هي معناها حاضره وغيبه الاخرين اللي نحن ورا الكوز هذا وسورتو مع الرابور اللي نشرته اللجنه الامميه الحكوميه الامميه المسؤوله على من الترصد او التغيرات المناخيه او مسؤوله على تغيير المناخ لي بي سي سي او الجيك بالفرنسي اللي نشر تقرير قالت الانسان وراء اللي قاعد يصير هذول اول مره تحط البوينت دو دوا على الانسان. قبل كانت معناها في تقاريرها ياسر رومانسيه معناها ياسر كل تسايس بدبلوماسيه مش متصدم مش تخاف مرة هذه صدمت. اللي كانوا فما 5 سيناريو معناها الموجودين في الرابور في التقرير هذا اللي تنشر اشهر قبل الكوب 26 تو في 9 اوت 9 اوت معناها بطل الرابور تاع الاي بي سي سي. انا ايش قالوا 5 سيناريوهات واحد ما نقولوش متفائل معقول معناها اللي هو المعقول هذا اكثر سيناريو معقول في الخمسه ذوما كان سيناريو نقولوا دارك شويه في 2007. معناها في 2007 وقت هبط بنفس الصيغه الناس ياسر تخوفوا في العباد وكيفاش تخوفوا في العباد سوي رياليست مستقبل خير قدامنا. واحد مستقبل خير بالنسبه لنا نحن وتصوراتنا مش بالنسبه للشركات والاقتصاد اللي قاعد كل يوم ياكل في مليارات معناها من مليارات دي مليار دي طن دو ريسورس ناتوريل مش يوصل يكمل سو ديفلوب معناها بعد 2007 هذاك معناها السيناريو هذاك فما زوز معناها واحد الحق ما نقولوا نادخل شويه اما معناها فما دي توندونس سومبر زاد فيه والاخرين معناها ندخل دون كيل سونس يعني يقول راهو نحن مثلا لاغمونطاسيون تاع التمبيراتور مش تكون سوبورتابل من لا بلانيت ولا هو في الحالات الكل مش تكون سوبورتابل معناها لي كونسيكونس حتى مع اكثر سيناريو متفائل ما تبشرش برشا بالخير. هذا مش كلام هذا تقرير تاع لجنه فيها 243 بريسك معناها سافا معناها دي ساينتيفيك من اقوى العقول معناها اللي في الاختصاص نتاعنا الناس هذه وصلت للكونكلوجن هذه. وفما دو سيناريو ولا نجم لاحقوا عليهم ولا لاحقوا عليهم معناها ممكن نتفليكس تصورهم افلام ناجحين برشا. ممكن نتفليكس تصورهم كالافلام ابوكاليبتيك في فيرسيون تاع البوكس اوفيس مش يعبي معناها المخرجين ولا الشركات باش تاخذ. هو تحسهم جماعه ساينس فيكسيون هما اكثر عباد ينجموا يتصوروا ويتنبؤوا في حاجه شوف يعني يستمدوا من الرياليتي والبروجيت مع شويه سيمولاسيون اي بلا معناها شويه الحبكه الدراميه وكل الحكايه هذيك الكل تخليك معناها اللي تخرج الفكره هذيك تاع السيناريو بيان سور فك السيناريوهات هذيك فماش قصص حب وما فماش طياره هاربه واحد ما تصورش الظروف تسمح باش تصير حكايه كيكه ولا انت القاعه قاعده تطيح تحتك وانت تجي باش تنقز لا مش يصير تحط الكاميرا اي دونك مش يصير الشيء هذا. اما هنا كيفاش نقولوا بالحق معناها الكلام اللي قالوا يخوف برشا نتاع ناس تكون مسؤوله نتاع ناس تكون تقرا حسابها توا معناها ايش معناها يخوف. اعطيني كلكو زيكزامبل نتاع الحاجات اللي قالوهم باش نجموا نفهموا لامبلور نتاع فين ماشيين نحن. فما واحد من السيناريوهات يحكي حتى على 5 دوغري دو بلوس
نحن 5 ريتو نعيشنا دوغري. كل في الصيف هذا كل في 1.3 بريسك نحكي. اي ما هوني يعني المحسوس على العباد. آه. en fait العباد نانتيغرو با لاسبي ستاتيستيك نتاع الحسبه. السنه اللي كنا حاسين 10 دوغري ازيد من عمنا سي نحن في تونس. فهمت وصلنا ل 50 وصلنا لبلايص يعني اول مره يذول قروان 50.3. فهمت ما صارتش قبل. صاروا عندنا دي ريكور ما كانوش بنفس البريود تاع طول الفتره هذيك معناها. اي عندنا دي ريكور عندنا دي ريكور سجلنا معناها. حاسه السنه يعني جات في جرة بعضها. اما الكومول تاع لي جور ولا التمبيراتور ديباس لو سو نورمال كانت اكثر برشا من العاده، وهذا اللي يخوف. اللي ماشي معنا فصل الصيف قاعد يتمدد قاعد يتمدد اللي باش ياكل معناها براتيكمون ماشيين توندونس في تونس معناها اللي باش يولي زوج فصول في تونس. الفصول المعتدله اللي الخريف والربيع قاعده تتاكل هاك ديريكتومون اونشينينا من الشتاء للصيف. دونك حتى ولينا معناها في الترمينولوجي شتيف ولينا نسميه سي الباساج من الشتاء للصيف تف شتيف ما عادش انا كل 4 فصول اللي قرينا عليهم. دونك سي ان ديريغلومون كليماتيك يعني المنظومه الجويه الكليماتيك تتبدل ما عادش كيف اللي نعرفوها ما عادش كيف قبل ودونك فورسيمون تاثر على كل شيء. شوف جدودنا عرفات عملوا حاجه مزيانه برشا سي سويت دي كومول ديكسبيريونس ديما طولوا في العوام اليوميه العربي نقولوا نحن ديك ولا اليوميه الزراعيه ولا اليوميه نقولوا حتى الامازيغيه ولا البربريه. هذيك كانت دي كومول جدودنا اللي سكنوا الارض هذه على ألوف الأعوام مش وصلوا عملوا الكالندرية ذيك دي زوبسيرفاسيون تاع 10 مليار دي سنتين داني ما مش وصلوا عملوا الحكاية ذيك امبيريك يعني ما مش عارفوا في الفترة ذيك العزارة ذيك قرة العن ذيك البريود تسخن فيها الهواء ذيك البريود تسخن يبدأ الماء يسخن الليل السود فوالا دونك أوسوا دونك فما كل لي زوبسيرفاسيون دونك ينونتي دي جيني أما مسميش للسامي ولا الظواهر بالأسامي العلمية أما وصفوا الظاهرة وعرفوا الظاهرة وفهموا اللي فما شونجمون يصير في الفترة ذيك. ثم بيريوديسيتي يعني خلونا إيريتاج معناه كبير برشا. نحن بتاتو نتعاملوا معه بالموروث الثقافي مش العلمي. فولكلوري أكثر. فولكلوري أكثر لكنه علمي بالأساس. واسكو هذوكم يعني بالرغم من الشانجمون كليماتيك مازالوا قايمين بذاتهم اللي شانجمون هذوكم ولا قاعدين كان جدودنا يرجعوا حيين معناها اللي بدات الناس اللي تراقبوا في غسالة النوادر مثلا ما ماناش نشوفوا فيها السنة ما شفناهاش غسالة ما شفناهاش صحيح مازال وقتها مازال تنجم تصير وعمناول يذولي مش كان غسالة النوادر فيضانات اللي صار في نابل في 2018 معناها ما نسيناهوش لتوا نتصور اللي صار معناها في اكتوبر معناها في 21 ولايه معناها اون ايتا داليرت معناها قعدوا 3 ولايات برك ما تمسوش في تونس كل. دونك هذا معناها حاجات توصيفات معناها ممكن يتعاودوا ماناش بعد عليهم برشا معناها مش ما يتعاودوش معنا حتى جارانتي مش ما يتعاودوش. فما ناس في بالك كلمة بسم الله العظيم ولا تغوثوا علينا ولا لطف في الله ولا فارك ولا يقدم ولا يكذب أقوالهم معناها يكون كانوا مشيت لحيت من الأرض هكا وش حماهم معناها. دونك مش صحيح اللي صحيح أنا كيفاش فما حاجة إيفيدونت جاية وكيفاش نتعامل معها شنو باش يصير. أوكي ناخذوا عندي وندخلوا في عيشتي باش نولي دوغانا فون معناها الحاجات هذيك باش تنجم تصير وباش تتعاود كيفاش انا نجم نتعامل معها براغماتيك يعني فوالا. دونك هذا معناها المجتمعات اللي تكون واقعيه. نحن ياسر كرومانسيين معناها نرفضوا الاخبار الخايبه نرفضوا الثقافيه اللي حكي عنها معناها ماناش كمجتمع عقلاني. فما مجتمعات تربيت يمكن بحكم الازمات بحكم التاريخ او الترسبات التاريخيه اللي خلتها اكثر واقعيه منه. نحن ياسر في مرحله الرومانسيه تشوف كيفاش نبداو صباحنا معناها بك المشمومه والقهوه وانا في سيدي بوسعيد وتشوف لي ريتويال معناها نبداو صباحنا بقهوه بمشمومه وراديو ام كلثوم ماناش نخمو كيفاش نجم يكون بالعكس نحبوا نصنعوا كادر بعيد على الواقعيه كيفاش نجم يكون. دونك هذا المشكل ما تطبقش في كل شيء. دونك يعني اللي نفهم من كلامك انه توا نحن قاعدين نواجهوا في مشكله معقده اللي إذا باش نرفضوها ولا باش نغزروا بعيد عليها ماهيش باش تعاوننا. لازمنا نقبلوا بها على قليلة من بعد نخموا كيفاش نجموا
نتصرفوا معاها ونواجهوها. باهي. دونك فسرت لنا انه لو شونجمون كليماتيك توا سي ان ديريغلومون اللي سوبوزي يكون هو سيكليك مع التاريخ، مي توا البوبولاسيون الكبر نتاع المجتمع العالمي والمدن وكل شيء، دونك يزيد يعقد يعني نتائج نتاع تاثيرات هذوما. وفرد وقت يعني لي زيكسبير نتاع العالم متفقين تقريبا انه قاعدين يقولوا راهو يعني الانسان هو السبب. باهي. هما ناقص كلمة واحدة ما قالوهاش: مزمر عليكم. هذيك هي التوصيف تاع الرابور اللي تنشر. باهي جوست هوني قبل ما نتعداو جوست البوان اخر، علاش مازالوا ثم دي كليماتو سيبتيك؟ كليماتو سيبتيك يعني عباد تكذب في العلم، تقول راهم هل لي زابروش اللي قاعدين يعتمدوا عليهم العلماء هذوما، على 90% من العلماء قاعدين يقولوا راهو شونجمون كليماتيك سي اون ايفيدونس ونحن قاعدين نعيشوا، يعني ثم دي ليان تري زيتروا مع لو كومبورتمون هما هيومان. ما كذبوش لي شونجمون كليماتيك، هما كذبوا التيوري اللي الانسان ورا لي شونجمون كليماتيك اللي صايرين تو. هما اللي معناها دي كوز ناتوريل، ربطوا دي كوز، مش يكذبوا في لي شونجمون كليماتيك في حد ذاتهم، لا هذاك بالعكس. اي يشوفوا فيها سي واضحه الحكايه معناها، مي هما يكذبوا في الفات اللي الانسان ورا اللي قاعد يصير pour des intérêts économiques، pour des intérêts زاد من خالف تعرف، من pour des intérêts نتاع فما وجهة نظر في كلامهم زاد لازم تشوف لي زارغيومون نتاعهم. معناها فما كلكو زارغيومون ممكن صح واللي ممكن تاخذهم، ممكن عندهم كيلكو باغ صح في اللي يقولوا فيه. دونك مش نقول لك معناها اللي هما 100% غالطين، نو، باسكو فما دي زارغيومون سيانتيفيك، فما دي زاناليز، فما دي انتربريتاسيون، فما كونتر تيز في اللي يقولوا فيه، وفما كيلكو باغ من اللي يقولوا فيه صحيح. نحكيو على الريونمون سولير، عمرنا ما خذينا اون كونسيديراسيون لي الريونمون سولير تنجم تاثر على الارض. لاكتيفيتي فولكانيك ما فماش حاجه معناها تو عندنا بروف تقول اي سا فا كونتريبيو للريشوفمون كليماتيك، مي كيلكو باغ بوتيتر علاش لا. فما حاجات ناقصه معناها في اللي نقولوا فيه، راهو مش كلام معناها متماسك ومتوازن، فما حكايات ناقصه، البازل مش كامل، راهو البازل لحد اللحظه اللي نحكيو فيها اليوم ماهوش كامل. دونك فما كل واحد هذا الكل يخلي كمان راهو 90% من لي زيكسبير من لي سافون هو 97% يقولوا راهو الانسان هو كوز. دونك اون سو باز سور سا au moins dans la réflexion، يعني dans le كيفاش نربطوا الحاجات بنتيجة. ايش قالوا هما العلماء في الرابور بالتونسي؟ مزمر عليكم. ظلموها علينا. باهي خلينا نشوف كيفاش ما تكونش مزمر علينا. ساعش معناها مزمر علينا، يعني تو نحن قاعدين نشوفوا راهو ثم سخانة ماشية وطالعة، ثم أكل قاعد يمشي الفيضانات، ساعات تجي مطرة قوية تهبط علينا قول تحل شلال من السماء، والانفراستركتور نتاعنا ديجا هذيك ماهيش متبعة. وشنية آخر نجمو نلقاوه من التبعيات يعني التغير هذا البريسك؟ أكثر حاجات اللي نجمو نشوفوها اللي باش تكون فيزيبل، كل حاجة باش تمس مستابيليتي تاع نو ريسورس هيدريك باش يكون عندها امباكت ديريكت وتشوفها ديريكت قدامك. الانفلاسيون تاع لي بري باش تصير الشتاء تاع السنة سا سوغا تري فيزيبل، تري فيزيبل معناها للناس. الأسوام معناها متاع لي بيريمتر إيريغي اللي كانوا يتزرعوا في تونس معناها افيك ابوندونس افيك دي سوبرفيسي معناها تحددهم الدولة، برشا منهم تحوا الشطر السنة. وقت عندك حاجة قانون معناها اقتصادي، العرض الطلب بيفوت العرض معناها الأسواق اوتوماتيكمون باش تطلع، وهذا اللي نوصفوه بالانفلاسيون أو التضخم الأسعار. يعني شونجمون كليماتيك تو باش تمسك ديريكتومون في مكتوبك في الشتاء، مازلنا ما مشيناش للمستقبل البعيد، نحكيو دون كيلكو موا. حكينا على السيناريو تاع الماء، حكينا على الماء داير السدود في تونس توا مش سدود، شم الماء اللي تشرب حاجة فيه، تتخوف. شم الماء اللي تشرب فيه اليوم. أنا نحكيو تو في بريسك شهر أكتوبر، شم الماء اللي تشرب فيه. هذاك الماء على خاطر ما عندناش وقت بور لسي لو سو ستاغني، يعني اللي يجي تريتمون شيميك وعدي للكاناليزاسيون، ما ثماش سوفيزامون ما باش نخليه يعني يتبع السيكل. شوف بارفوا ما عندكش الكونفور باش تتعامل مع كل وضعية كيما لازم تتعامل معه. بارفوا عندك دي سيتوياسيون دورجونس يفرضوا عليك واقع آخر غير الموند إيديال اللي تحلم بيه.
هذا ما نحبش نكون ياسر ستريكت على السوجي هذا، معناها ما نحبش نكون رومانسي في المواضيع هذه. دونك الماء ك كيف ما قلت انت قبليك السباب اللي نحلوهم ما نلقاوش ماء، ميم سي راهو تحل سباله وتلقى ماء، هذه حاجه سي ان لوكس اللي نحن في تونس تربينا عليه، الوغ كو سي با لو كاير. وي. يعني في بلدان على اليمين وعلى اليسار، تشوف الأردن مثلا، تشوف الجزائر، مش وقت اللي يحلوا سبالة يلقاو ماء. يعني أغلبية الديار في الأردن في عمان عندهم لي سيتيرن فوق ليسيتان السطح. هذه السلطة الفلسطينية يعني بليسيتان. يعني يحلوا نهار في الجمعة الماء، العباد تعبي ومن بعد تقعد تقسم على الجمعة هذيك. يعني نحن سي فري كو استنسنا بها الحكايه، ولات لنا ابوكاليبتيك على الاخر كي نحلوا سباله. ما نحن بعاد من غادي، على خاطر نهار اللي ما عادش باش نلقاو ماء في السبابل، ماهوش باش يعاود يتحل الجمعه اللي بعدها، على خاطر ما عادش عندنا ماء بالكل. فوالا هذا اللي الناس نسمع تفهم، هذا اللي معناه اللي رانا معرضين للحكاية هذه، مش بعيد علينا برشا راهو. خاصة توا بالسوايع ممكن يتعاود، ممكن يولي بلايمات، خاطر مش كيستيون الدولة ما تنجمش ولا ما تعملش، كيستيون فما عندك كاباسيتي معينة ما مش قابلة باش تتجدد. بالطبيعة هذايا معناها مربوط بالانفراستركتور، مربوط بوليتيك تاع غوفرنونس، فما ابروش ايتيك اخرى زاد هنا. اسكو تو معناها بروشينمون نحبوا نحكيو على الموضوع، اسكو في بلاد معناها يتقص فيها الماء وفما ارياف عطاشة، اسكو سي لوجيك باش يكون معناها النومبر تاع لي بيسين ما ساغمونت شاك اني دون فاسون اكسبونونسيال. ايوا اسكو سيتيك باش نلقاو اسكو دبابز مينيرال يعني اسكو سي موجودين. ايتيك معناها باش نزرعوا غازون في بلاد معناها المتر كاري نتاع الغازون يكونسوم فيها 15 لتر بار جور، معناها في بلايص اخرى معناها مانيش قادرين نوفروا لهم الماء ونقصوا عليهم الماء. اسكو سي ايتيك انت خاطرك تنجم تخلص الماء تستعملوا كيما تحب، خاطر قادر باش تخلص الفاتوره تستعمل على حساب ناس اخرى. هذه برشا دي كيسيون لازم نحكيو فيهم. اي سي فري. اسكو برشا دي انا ما ديبا نعرفش، لازم اما جون بوز لا يتحلوا. كيسيون، اسكو الوتله مثلا عندهم يخلصوا نفس التاريف كو عامة العباد؟ سي فري كو ثم دي كيسيون سبوزي. وانا بينات الاسئله اللي تو الناس خايبه دخلت فينا انه نشربوا الماء نتاع البيبس، فهمت؟ للاسف في الاخر يعني سي مال نيسيسير، تلقى روحك يعني تشرب تستانس به بريود، من بعد برشا عباد تشرب في اللو مينيرال. يعني ما ثم ماء مش قدر اللي نشربوه قدر اللي نستعملوا فيه، بتاتر راك تاكل في الماء مش تشرب في الماء، راك تاكل ماء اكثر من اللي تشرب ماء، اللي تاكلوا ماء اكثر من اللي تشربوا ماء. الغله والخضره اللي قدامك معناها فما ماء، وهذاك الماء اللي كونتيتي كبيره منهم ماسك تاع 4/5 تاع اكثر من 80% من ماء ماشي للفلاح. انا نقول لهم راكم تاكلوا الماء اكثر من اللي تشربوه، هذا معناه الكونستا اللي موجود تو. لكن فما حاجات معناها نقول لهم زاد تو بارمي شونجمون كليماتيك، الواقع الفلاحة والفلاح التونسي ولا الصياد التونسي ولا العائلة التونسية ولا الخضار التونسي تاع 2020 مش يكون هو بيدو تاع 2050. نتصور باش يصير شونجمون بوتيتر ان شاء الله نخلطو ونفهمو. باش يصير شونجمون ان شاء الله نخلطو ونفهمو، خاطر بارمي بليزيور اسبيس نشوفو فيهم توا بروشينمون ما نعرفش نشوفوهم، معناها دي فاريتي تاع خضرة ولا غلة معناها توا حاجة عادية وكلاسيكية برشا في لي سيزون تراهم موجودين قدامك. بوتيتر معناها بعد اللي قاعد يصير بلي شونجمون كليماتيك الحكايات هذوما باش يوليو راهم خلصون بالدم. اي ذولي باش يوليو دي شوا استراتيجيك، يعني انت دلاع يشرب برشا ماء، دونك في الاخر الدوله كعبة تقول لك تومسون بالنسبة لينا كعبة تومسون، اما ما نعرفوش ليه 40 لتر ماء تكونسومي كعبة برك بو برودوي معناها كعبة بياس تومسون هذيك تحط على الطاولة وفي عشاء تقشر في الشتاء ونحن دايرين هكا في سهرة. اسكو الحكايات هذوما بالحق ما زلنا نسحقهم في تونس؟ اسكو هما معناها لي كولتور هذوما اسكو نسون ادابتي مع ليتاج بيوكليماتيك تاع بلادنا؟ اسكو بلادنا بالحق نجمو نزرعوا الفراس؟ اسكو سي با ان ديبيليتي في الوقت هذا باش نزرعوا الفراس في تونس؟ اسكو بوتيت نكسبورتيو من بلاد اخرى بتكون ما عندهاش مشاكل في الماء يكون ارخص، ولا نمشيو دي كولتور اخرين ما يكونسوميوش برشا؟
أي إذا نبنيوها فما دي شوا كان على الماء، استراتيجيك. كان على الماء من بعد لا فما دي شوا تلقى استراتيجيك. دي ديمونسيون سوسيو ايكونوميك فما حاجات بوتيت agricole. كنا راهم في الديزاغون في الياغورت معناها غله تاع بوتيت هذيك دولتنا مش تولي معناها وزاره الفلاحه في 2035 ولا 2040 بروغرام سوبفونسيون باش تزرع كل الغله هذيك. بوتيت يكون فما بروغرام سوبفونسيون تزرع المانجا، تزرع الافوكادو، زرعان حكايات معناها يعني تنجم تصور تادبتي مع حتى بلادنا. فوالا نهار اخر يعني نجموا حتى نعملوا انتروداكسيون تاع غله اخرى باش تكون ماشيه لا اكثر عادي مع مثلا شكون الواقع. توا عندنا تستور مثلا في الرومانة نحكي نامبورت كوا عادي مثلا باش تسمع في الوسلاتية معناها مسمي على المانجا معناها لا هذا ممكن يصير. وثم ديزيسيم تاع مانجا في تونس راه في هذيك الاكليماتاسيون بشوي بشوي قاعده تدبتي معنا. ممكن حتى تكون عندنا فاريتي لوكال مانجا تونسيه معناها بتيت نوصلوا معناها الفاريتي تكون فاريتي تونسيه. ممكن حاجات هذيك علاش قلت لك راه منظ الخضار توا ولا لي غوسيت اللي عندنا توا حتى في الكوجينه التونسيه مستقبلا ينجموا يتبدلوا. حاجات نحن بالنسبه لي ذكيه الطماطم والفلفل وقت دخلوا تونس في 17 سيكل ما كانتش قبل. حنا بال عمره ما ركب هندي في تونس. قرطاجين ما راهوش الهندي في تونس راهو جاي خلط بعض يعني بعضهم برشا معناها واللي هو بورتون توصلوا الهندي حاجه تونسيه تو اي ما هوش حاجه تونسيه ماهيش حاجه تونسيه. فما برشا حاجات قاعدين تصير وتتبدل. الشونجمون هذاك اللي قلت لك راهو في الشونجمون كليماتيك فما حاجات باهين راهو تصير. اما هنا نحكيو مالوغوزمون الخايب نحن في الزون ولا العبيد اللي باش يصير الخايب اكثر من الباهي. فما حاجات باهيه زاد. واسكو ثم بلايص باش يتمسوا اكثر من بلايص في Bien النيفو sûr. العالمي بيان سور نحن خاطر اللي نعرف نحن عايشين في الزون نتاعنا ستريس هيدريك كبير برشا. عندنا ستريس هيدريك عندنا لوغمونتاسيون نيفو دو لا مير عندنا السخانه سافا امباكتي من طريقه عيشنا زاد معناها خاطر لي مود تاع الكونستركسيون نتاعنا الاركتيكتور نتاعنا اللي انرجيفور تستهلك برشا طاقه. نحن في تونس بيان سور وي بالبني نتاعنا يعني نشوف معناها في سنتر اوربان نور فما بنيه مثلا جاي كل صباح نشوفها نقعد امبوسيبل باش نراتيها من مخي وامبوسيبل نقعدش نانتربريتي 30 سكوند في البنيه ذيك. اي ثم برشا بالله الجليزنج معناها في الفيتراج يعني في الفيتراج في بلاد انت معناها نعرفش حتى الموين تاع التمبيراتور باش يطلع تصوروا تبدل. حتى توا الموين تاع التمبيراتور اللي حكيوا عليه في تونس اكيد تبدل. القديم اللي تقرا فيه مش صحيح اكيد راهو تبدل لازم يكون ابديتد مع اللي قاعد يصير. اسكو انت عباره عامل معناها بيت مكيفه كبيره حطيت فيها العباد وتعمل ايفور ولا انرجيتي كونسيديرابل باش تبردها في الصيف فاش بوتيتر تكون مريقله ما تقلقش شتينا ولا دافي زاد شتينا قماش التوندونس ولا ادفى من قبل. هو شتينا عموما مش برد الصيف نتاعنا سخون. اي لا معناها سا بو شونجي. اما انت شوف معناها ليفور اللي باش تنجم تعملوا اسكو باتيمون كيما كيك هذيك الالكتريسيتي باش كونسومي سي الالكتريسيتي من شركه ستيك اللي هي شركه وطنيه واللي هو الكيلووات سيبفونسيوني كيلكو بار سيبفونسيوني بالضرائب نتاعي والضرائب نتاعك. اسكو انا مستعد باش ندفع على باتيمون كيما كيكا علاش ما تكونش سور تاكسي. فما دي مود دو كونستركسيون لازم نراجعهم. انا ديما نقول لجدودنا تعرف عرفات اكثر مدن باش تكون معناها ريزيليونت فاس او شونجمون كليماتيك شكون في تونس اكثر مناطق المدن العربي المدن العربية اللي باش تكون اكثر مدن القبه اللي مجعوله باش القبه لي رويال البني القريب لبعضه الماتيريال المستعملين في البني الديسبوزيسيون تاع شبابك نقول لهم انت ما جدودنا كانوا ديجيني كانوا زانجينيور. اما نحن تو اللي يعملوه هما لازمنا نعاودوه سلون معناها دي ستاندرد سيانتيفيك تاع تو. ايوا لا هما حطونا كل شيء سلون لي كونديسيون تاع توا كليماتيك نتاع كيما نحن نشدوا المرقوم تاع نبدلوا فيه حاجه توش هكا ارتستيك تاع مودرن تاع وقتنا توا كيما نشدوا في المعون نتاعنا في فخارنا في حكايات نفس الشيء. لي تكنيك انسيسترال تاع جدودنا هما اللي ممكن يمنعونا وممكن ينقصونا من الامباكت تاع الشونجمون كليماتيك الجاي. على خاطرهم هما افيك لابروش امبيريك يعني لوبسيرفاسيون واللي تتعدى من جينيراسيون لجينيراسيون تحسهم ولاو خبراء يعني سي ان سافوار اللي يتعدى كومول ديكسبيريونس ان كومول ديكسبيريونس اللي يتعدى ويشونج زاد انتر لي سيفيليزاسيون معناها يعني وقت يتقابلوا العرب مع جماعة جنوة ولا يتقابلوا العرب مع الاتراك ولا يتقابلوا العرب
مع شعوب أخرى معناها هذيك الكل فما des échanges t'as des techniques هذاك الكل اللي يخلّيك الcumul والتحسين منها مثلًا أنتِ عرفات عندك حاجة أنا ما عنديش، ناخذها من عندك. أنتِ شُفت فلان آخر عنده حاجة أنتِ ما عندكش وهي حسيتها خير، أنتِ تاخذها. إمم. هكاك كان التحسين يصير. إمم. معناها que le cumul tu as plusieurs peuples مش شعب واحد C'est a vrai. contribué à ça. Plusieurs civilisations ont contribué à ça. Donc أكثر بلايص ممكن تكون résiliente face au changement climatique. Oui, c'est une bonne invitation à réfléchir يعني. Si. بالعكس نتعلموا تو عندنا من بروجي اللي كامل قدامنا. بديت فيه معناها سي before they pass away هكا سميتو معناها. باش نوثقوا كلام ولي براتيك تاع الرجال الكبار والنساء الكبار. من العولة في الكوجينة ومن نشران الدبش حتى ياكش البني وحتى ياكش الزرعان وحتى ياكش كل شيء. الناس هذوك اللي قاعد الكلي نتاع الغدو سوفتاج نصف الفيتور عند الناس هذيك. شوف ضحك الحكايه معناها لي سوليوشن جايه من الباسي. Ça c'est toujours le cas. لي سوليوشن هم جايين من الفيتور مش يجوا من الباسي. و باهي حمدي دونك عملنا دورة توا فهمنا شنية الشانجمون كليماتيك شنية اللي باش يتسبب فيه. دونك توا نحنا comment on peut agir. عطيتنا quelques propositions يعني c'est un peu s'inspirer من les pratiques ancestrales d'observer d'être mais زادا فرد وقت يظل لازمنا نقبلوا به قبل كل شيء نقبلوا لو ثم برشا حاجات قاعدة تتبدل ونكونوا في نابروش أكثر ريزيليونت اللي تخلينا نجموا نتأقلموا يعني صدابت مع الفليو هذا المشكلة الكبيرة هذه. دونك كيفاش تكون الابروش بتاع الادابتاسيون ومتاع الريزيليونس اللي تنجم تمس برشا ميادين هات تنجم تمس الفلاحة تنجم تمس الطاقة تنجم تمس برشا حاجات. باهي أنا نقول لهم عندنا 5 حكايات لازم ننتبهوا. 5 حكايات كيفاش الساعة الكليه تاع الشونجمون هذا كل نشوفوا فيه مربوط لازمنا نبدلوا المود دو كونسوماسيون نتاعنا. كونسوماسيون يعني في عيشتنا كل يوم كل يوم فاش قاعدين انا ما نسميهاش معناها دي ريتوال مصايب اللي نعملوا فيها كل يوم. مصايب كيفاش مصايب وعلاش كلمة مصيبة على مش كلمة أخرى معناها تاع تدخل سوبر مارشي تلقى برشا حاجات موجودين علاش تخيل معايا أي جران سيرفاس بالكبرى نتاعو ذاك الكل بك الضوء ذاك نتاعو الكل ترى فيهم لي برودوي الكل ولا عامل دورة ترى من اللي داخل من البرودوي دو بوتي للدور على اليسار حكاية جنينة اللي تشوف بعد حكاية الكوسميتيك تمشي بعد البرودوي أليمونتير للكل ريتو ذاك كله ترى في فامبالاج ولا كل حكاية في وسط امبالاج ولا هذاك كل باش يمشي ديشي بعد ريت على كبروك الريونات هذيك كلها باش يمشي ديشي في كل بلاصة في كل عطار في كل بتي سيرفاس ولا غران سيرفاس شوف الكونتيتي تاع الديشي اللي تستنى باش تمشي للديشي. سي فري نحن هنا توندونس انه ننساو في وسط لي برودوي لا ديمونسيون ديشي اللي قاعدين نبيعوا فيه قاعدين نبيعوا في الديشي في الاخر. هذا كله دونك مربوط اللي فات اللي انت تكون انا نسميه الكونسوماسيون انارشيك استهلاك الفوضوي. وفما بني فوضوي ولا هذيك وانتصاب فوضوي فما استهلاك فوضوي. ما نجموش يفهموك العباد راهو هكا على خاطر العباد في بالها راهي عايشة عادي حاجة عادية ماهوش عادي يشوفوا فيها في التلفزة. لكل حاجة انت تعملها ولا تكونسوميها فيها امباكت الحكاية مش نقول لك ماش كونسومي لا وشد نفس وموت مش هيك. الحكاية نتاع كونسوماسيون كونسومي بموديراسيون كونسومي افيك ريسبونسابيلتي. وزال الحاجة قبل ما تسهلك وين باش تمشي بعد توصلش ككونسوماسيون برك. اعمل دي في قلت لك حاجة انا ولا مطبق على روحي كليزو ولا ليزو حتى في الكونسوماسيون تاعي. انا في الدار قضيت على 90% من الكونسوماسيون تاعنا تاع البلاستيك 90% قضينا عليه تقريبا بالشريان اونفراك ولا ناخذ الصبة اللي كانت الكيفالون تاع حاجة تاع انسان قليل تاع انسان فقير تاع انسان ما جمشيش لا توا بار كونفيكسيون بار ريسبونسابيلتي حذيقة صبة ولينا نشيو صبة ما عادش نشيو في الامبالاج نحاولوا نقصوا الماكسيموم تاع امبالاج
ونجموا نشيو حاجه من غير ببلاش نشيو من غير ببلاش. اي براتيك باش نشيو الخبزه لا نهزوا قفتنا معانا ساك نتاع خبز معنا هذيك نهزوا معنا. تصور انت كل يوم تشي ساشي، انت تقطع ساشي بس روحك فوق 360 ساشي قطعتها في العام انت كانديفيديو. تصور انت عرفات تقنع 5 من صحابك ولا من عائلتك ما عادش ديجا 1000 ساشي ولا اكثر من 1000 ساشي ما عادش تكونسوم. ايماجين الحكايه هذه ريبليكيو، شوف قداش توصل الامباكت. تصور انت كل ما تنقص من حاجه من الكونسوماسيون نتاعها بالامبلاج شوف قداش تنقص في الديشي. ولينا توا نقيسوا الانسان قداش يكون متحضر كبر البوبيله نتاعك. كل ما تكبر بوبيلتك كل ما انت انسان ماكش متحضر. كل ما تنقص بوبيلتك سي ان بو دور دو الدير سي هذيك هي ديزولي سي هرشم ما فيش. نحكيوش على رمضان. لا رمضان عمره ما كان اوكازيون ثقافيا وسهله كاين معناها اللي قاعد راهو اللي يصير في الراديو في لي ريزو سوسيو وفي التلفزه راهو سي ماتراكاج ميدياتيك باش تكونسومي اكثر. اما لو هما باش يربحوا ويقدم لك في برودوي، اما بريتو هو الرابح مش انت الرابح. نحن طريقه سلوكنا هي اللي مخليها هذا كل في العالم مش في كتونس كعالم كانسان كحضاره انسانيه هي اللي وصلتنا لك. راهي كل غرطه باش تصنع راهي كونسومات انرجي وكل انرجي منين جات؟ اسكو جات من دي سنترال معناها ترانسفورميو البترول الانرجي الالكتريسيتي ولا سنترال ترانسفورما الغاز الالكتريسيتي ولا جانا باتو دي بلاتو بانو فوتوفولتايك ولا منين جاي السورس معناها الكيلوات هذاك اللي مش تصنعت بيه كل غرطه منين جاي؟ والروجي شنو غاز ايفيت سير. كل حاجه نكونسوميوها عندها امبرانت كربون قداش كونسومي. تعرف وانت تحكي بون جو كونستروي على ريفليكسيون تاعك توا جاتني هكا فكره سا سري بيان دو سور تاكسي اي بوبليسيتي في التلفزه اللي فيها امبلاج. وي على خاطر فما راوين تاكس فما نسميهم لي تاكس بلو لي برودوي اللي فيهم بلاستيك في تونس. البرودوي ثما تاكس يلزو يحطوه في بلاصه اخرى. مي اي انسيتاسيون للكونسوماسيون انديريكت نتاع البلاستيك سا دو تيتر سور تاكسي. فما حاجه باش نحكي لك عليها. فما كيلكو ماغازان في لي بي سكانديناف فما نيود فروتس اللي معناها الغله تتباع من غير امبلاج ومن غير ساشيت. يعني فما دي براتيك ولا خديت وثقت وأرخت دي براتيك يصيروا تلمون ديبيل نتاع ربي خلق غله ولا خضره قشرتها يزيدوا يغلفوها عليه البنانه ويحطها في هو دونك سي عليه. علاش حكيت هذيك قاعده تصير هذوما معناها اللي خلينا الطقس هذاك تاع 50 سخانه واللي كيلكو بار في سيبيريا ولا في بلايص اخرى باش تكون موان 40 واللي في بلايص اخرى باش تكون فايضانات وفي بلايص اخرى باش تكون معناها اي معنى فينومين يكون عنده امباكت. الكورونا اللي عشناها ريتا سي واحده من لي ريزون اللي وصلنا غادي للكورونا هي الشونجمون كليماتيك ديريغلمون هذا اللي اثر على التمبيراتور على الهوميديتي اللي خلى هذوما لي فيكتور فيرال يكونوا اقوى من قبل. بوتيتر معنى كورونا مش اخر الاحزان كما نقولوا معنى نو لا هذا كلام لو ام اس فما معنى 3-4 سنين اخرين باش تظهر حاجه اخرى. باهي خلينا توا عطينا انت قلت لنا راه ثم خمسه هذوما اللي تكون كونسوماتور معناها ريسبونسابل ولا ريسبونسابل كونسيون اللي هي راهي اقوى اكت تنجم تقوم بها كانك عندك سي تري كومبورتمونتال يعني كل واحد هو دون سون كومبورتمون يبدل الكونسوماسيون تاعو. كيفاش نقولوا معناها باش تشري كالتيكيات تاع بنين الجوامع للكليما ولا الارض كالتيكيات تاع الجوامع نمثلهم هنا بزرع نجر. اوكي ذكر تبري ذمتك ما ذاك تبري ذمتك مع ربي ولا باش تعمل خير ولا كيف تعمل خير مع الكوكب اللي عايش فيه تزرع شجره خاطر بارمي سي تري بويتيك ما سي فري تكنيكمون سي فري الشجره ماكينه بور كابتي الكربون اللي هو متسبب في الافيت سير دونك يجبدوا ويحطوا بخلاف الحاجات الاخرين كيفاش نقولوا تعرف اللي الاكسجين اللي توصلنا في الغابات ولا جار بصفه عامه تاع 6 اشهر تعرف قد يتكلفوا؟ تو احنا 19.5 تريليون دولار. يعني البشريه هذه كل كيف باش نحصلوا نحن اكسجين تاع 6 اشهر يتكلف لنا 19.5 تريليون دولار ليكيفالون تاع ليكونومي امريكان باش نصنعوا اكسجين البشريه الكل نقصوا اي شجره في العالم وما عادش فما بلانكتون معناها باش
يخرج لنا الاكسجين من لي زوسيون. هذا كله بون انا راني الستاتستيك الكبار هذوما مانيش مغروم بهم لا برشا. انا نعطيهم مي هذا العبره السيرفيس معناها تعطيه فوالا. يعطينا فيه جر بلاش، يعطينا بلاش اي اكت معناها اللي تساهم في تران شجره اللي حاجه اللي ممكن تنقص الامباكت على الميكرو كليما على ليشيل صغير بوتيت تولي ديزوتوندو ولا غابات كبار ممكن يطيحوا يبدلوا الكليما جمله يخلقوا معناها كليما اخر. اللي نقولها معناها في شوارعنا تو ولا في ديارنا وين تنجم يهمك مشكله الكليما وتحب تحكي وتحب تعمل حاجه ازرع شجره، ازرع محبس، ازرع شجره في وسط مكتب، ازرع شجره في وسط اداره، ازرع شجره في وسط جامعه، خاطر البلايص هذه محميه بطبيعتها تنجم التحميه فيها الشجر. ازرع في البلايص اللي تنجم وتنجم تتلهي به. هذا اللاكت معناه اللي انت تكون كايكو سيتويان بلانيتير. الحاجه الثالثه اللي نحكيو عليها اللي نحن قدامنا مشكل كبير تاع ماء. نحن من دول معرضين الماء، فما دول قاعد يزيد فيها الماء مثلا، نحن سويس ديك فما دول قاعد الكونتيتي تاع الماء تزيد، مش نحن نقص لنا الكونتيتي هي بيدا نقص تاني زادت في بلاصه اخرى. هذا اللي قاعد يزيد. سيدي اخلق فما حاجه اسمها اوتونومي ادريك ابني مجل اي كونتيتي تنجم تكابتاه استعمل. ديجا خلقت انت فورم تاع اوتونومي. انا نقعد باهت في مجتمعات في الارياف ديما نتفرجوا على عطاش يا اخي اس بوين ما نجموش ناخذوا حتى من دي زيفور. اسكو المجتمع المدني ما ينجمش يتحرك؟ اسكو الدوله تنجمش تلزم الناس هذيك باش يبنيو ما يكون فما نوع تاع اوتونومي في البلايص اللي ممكن على الاقل وتصب فما بليفيومتري محترمه نوعا ما باش تنجم تكوليكتي شويه ما ينفازي. انا جاي من قرقنا احنا ما عندناش ماء حلول كي نحفروا في الارض عمرنا ما نخرجوا ماء حلول. يعني جدودي شربت كم ماء المطر كان خزننا ماء شربنا ما خزناش متنا بالعطش. يمكن انا موجود تو معناها راهو جدودي نشحوا في الحكايه هذه. دونك هذه معناها وغيرها بلايص في تونس نعطيك اكزامبل تاع قرقنا ما برشا بلايص اخرين. سي فري الثقافه نتاع الماجل الفسقيه تحسهم في الجنوب اكثر وين هما الطبيعه خلاتهم يتاقلموا مع ما ثماش في الشمال. لا. ثقافيا ما ثماش واللي هي حاجه لازم تتعمم توا على تونس الكل. يقول لي دار جديده يقول لي ياسر تمام سمعتها كيلكو بار كان فما وبعد ناش مانيش متاكد اما سمعت لنا حاجه بعد القرار بعد الدوله حطته اوبليغاسيون وشجعت عليه بعد دار جديده لازم حاجه هكا من نوع تاع انا الناس كان يسمعوا فينا من اي واحد راه يهمك مستقبل صغارك وانت لي زيبيزود تاع قصر الماء باش تصير ديما دونك حاضر روحك كيفاش تنجم اعمل اللي قلنا عليه. اي سي اوتونومي ديما اتر دون اوتونومي خويا انت موفر حاجات البازيك نتاع حياتك اللي انا فرحان اللي وصلت ديما نقول لهم انا ديما وصلت قنعت امي وبابا العالم كله حكي اسهل برشا سبون صعب اي صدقني ما تعرفهمش كيما انا. امي ولات كوليكتي فك الماء تغسل بيه الخضره واللي تعمل بيه عندنا فوق 100 محبس في دم ما نستعملولوش ما نحلوش حتى ايتر ماء ما تسبله باش نسكو بيه لا بلو دو ريكوبيراسيون تاع القضيه مش نحكي ماجل ولا حاجه. اللي امي معناها وحده وصلت معناها اللي با ريفليكسيون ما تفعش الماء اللي معناها اليوزاج امي ولات معناها عادي مش نقدمها ك بيانتو ان شاء الله معناها مش تعدى اكسبيرت معناها دونك في الجيستيون بون غوفرنانس في الماء في وسط الدار. اي علاش لا دونك سي حكيت كيما هكا معناها اللي وصلت قناعتها ديجا وليت اكسبلور كبير واللي هي معناها عادت الفكره هذيك اللي جرت اللي قدام جيراننا معناها فما جيراننا ما اللي زرعوا اللي الكلام اللي نحكي فيه لامي كل نشوف فيه عند جيراننا تو اللي هي عندها انفلونس على الناس جيراننا معناها اللي قاعد نشوف في الحكايه فما قدام شوجه تزرع قدام الدار اللي ما عندوش وسلس ولا يعمل في المحابس كلامي رافي عند جيراننا اترافير شكون دونك هي اللي قاعده توصل في الحكايه هذه الكل. دونك هذوما تقريبا التخوا براتيك. الكاتريام براتيك عرفت اللي هي توسكي كونسوماسيون تاع الانرجي امان راهو اللي نعملوا فيه الكل نكونسومي فيه الكل في الانرجي سو كونتريبيو دون فاسون دون اوتر في الريشوفمون كليماتيك. دونك هذاك كيف كونسوميوه بار موديراسيون. وما نحيو الزيت شنو هي الزيت معناها فما في لي فريغو نعرفوا معناها الدوغري تاع تمبيراتور سواء في لي كليماتيزور ولا في تخلي شارجور معناها في البريز راه كونسوم. حتى في الكونستركسيون تاع الديار ثم طريقه اللي تخلي يعني الكونسوماسيون دينيرجي الاركتيكتور بيو كليماتيك
اللي تو نحكيو عليها اللي ما نبعدوش لبعيد ومش كلمة صعيبة. شوفوا جدودنا كيف بناو في جربة وفي قرقنة وفي صفاقس وفي جابس وفي توزر السيركولاسيون وفي تاع الهواء في قيروان وسط الديار دونك معناها وفي مطماطة وفي مدنين. الناس هذيك راهو هذاك هو الصحيح. يجي نبدلوه شوية مودرن باش نزيدوه شوية الومنيوم شوية بلاس كابلوات وكاب هذاك هو عمل ردوف فورما مودرن. جست هكا جيمين في اصفهان ثم دي سيستيم دو كليماتيزاسيون دو Naturel. سيتي، مدينه كامله يعملوا لها كليماتيزور ناتوريل، يطلعوا ابراج كوليكتور دير. يجبدوا الهواء، يتعدى الهواء من دي سيستيم دو ويخرج يبرد المدينه. سي انكرويبل قداش لو جيني ما ينجم من غير حتى كونسوماسيون ولا من غير حتى حاجه سوفيستيكي ما يوصل للكونفور اللي حاجته به. دونك سانكيام كما قلت لك لازم نأرخوا الكلام تاع الكبار. اوكي في العالم بجمع مش في تونس برك، في العالم بجمع، خاطر كل بلاد وعندها طقوسها وعندها مجتمعها وعندها معناها كيفاش نشوفوا حاجات كما قلت لك معناها الفيتراج معناها في البنيه اللي حكيت لك عليها في سنتر اوربان خاطر مغلب عليا الغالب نعاودها برشا خاطر مغلب عليا. دونك سي بارمي نشوفوا جدودنا كيفاش تصرفوا مع المواضيع هذه. on essaie d'inspirer d'analyser et de moderniser. هذا معناه لازم خاطر كلامهم هما قلت لك معناها التكنيك كونسيسترال في الاغريكولتور في الستوكاج تاع الماكله في التريتمون دي زو في اللي تحب عليه انت هذاك لازم نوصلوا له افيك اون انوف وكا انوفي فيه والسوليوشن جايه من غادي. دونك هذا تقريبا كان انت يهمك موضوع الكليما هذوما الحاجات اللي نجموا نعملوهم الواحد. حاجه نسيتها بوتيت ما حكيناش فيها الكونسوماسيون لوكال زاد بالنسبه لينا راهي بنانا قدامك بنانا يعني في اللوجيك نتاع الاوتونومي هذه لا سوفرينتي لا سوفرينتي وحاجه اخرى معناها البرغدان هذيك عامله 70 كيلومتر باش وصلت لك تحطت قدامك وشيت انت. البنانا يمكن عامله اكثر من 10,000 كيلومتر. جاتك منين؟ من كوت ديفوار، جاتك من البرازيل، من الاكوادور، جاتك من الكاميرون، جاتك من دول. شوف اللحظه اللي تقصت وتحطت في بابول بيان سور مش باش تجي على ساقها البنانا معناها ولا الكيوي ولا الاناناس. فما بابور هذاك وكل كيلومتر يمشي قاسي بيان والعباد تقرا التاريخ الحاجه هذيك يعني كيفاش وصلت. انا ساعات نبدا نقول لهم في لي فورماسيون يعني. الباجيت معناها قد عملت 100 كيلومتر باش وصلت. ونبدا نعمل سيمولاسيون كان قمح اوكراني ولا قمح روسي ولا قمح كنديان. وشوف معناها من لحظه اللي خرجت معناها اللي تحصدت في البلاصه هذيك اللي تعبات من اللي خرجت من البورت تاع اوديسا في اوكرانيا عدات المير نوار عدات الدردنيل والبوسفور وتخرج في الميديتيراني حتى تهبط في حلق الواد ومن غادي تمشي نعرش في الديوان الحبوب باش تستوكا كلكو بار تتعداش المطحنه تتعن بعد تمشي المخبزه من المخابز وبعد تتعجن وتولي باجيت وانت تشرب سيكل دو في. هذا خمم فيه نقص في كسيكل دو في كل حاجه شجع الكونسوماسيون لوكال تو سكي لوكال وكونسومي لوكال تصنع لوكال قد ما انت تسالك فيه قد ما الشيء هذا يكون تخلي امباكت. بيان سور زاد نحكيو معناها الموين دو ترونسبور اللي كيفاش نجمو نستعملو معناها باغ افيكاسيتي اللي فما حاجه باش نمشيو على ساقينا ولا بالبسكليت ولا معناها نجمو نستعملو هذاك الدليل. معناها تلقى نشوف في ناس بالكرهبه معناها تمشي تشري زوز باجيت تعمل عليهم 11 كيلومتر. هذوما معناها الناس لازم مش تكسى برك تتخطى وتتكسى وينبوا عليهم ويعمل محضر والتزام كليماتيك هذا كله الالتزام مناخي معناها في الليديبيليتي هذوما مش ما يتعودوش. انا نعرف ممكن نعمل لو تور اللي حكينا عليه الكل. دونك باي يعطيك الصحه. يعني هكا ثم ضحكه في الكونفرساسيون هذه جا دوري ثم سخريه سين ديريزيون يعني. وكان حديث شيق يعني عملنا هكا دوره باهيه على شنو الواقع شنو عايشين وشنو التصور نتاع الحاجات اللي نجموا نعملوهم باش نخرجوا من اللوجيك نتاع صعوبات التغير نتاع المناخ. حمد يعطيك الصحه. شكرا جزيلا ومرحبا بك في مره اخرى كانت تحب تزورنا. اكيد الله يخليك. شكرا لك.